واخد المهنه دي من صبي، احنا متورثينها وبنورثها. انتوا بتقولوا الشغلانه هتنقرض. هتنقرض ازاي اذا كنت انا مورثها لاولادي؟ الاساس بتاع التربوش، طول ما القوصه كده انا اتحكم فيها زي ما انا عاوز. ممكن اخليها تربوش امامه اللي هو بتاع الازهر، وممكن اخليها تربوش اللي هو بتاع الملك فاروق. دي الخوصه اللي احنا، دي الاساس بتاعنا.